فديتك ليس لي عنك انصراف، ولا لي في الهوى منك انتصاف. وصالك عندي الشهد المصفى، وهجرك عندي السم الزعاف. وقائلة متى عنها تسلى، فقلت لها إذا شاب الغداف. أطوف بقصركم في كل يوم، كأن لقصركم خلق الطواف. لولا حبكم للزمت بيتي، ففي بيتي للراح السلاف. أنا العبد المقر بطول رق، وليس عليك من عبد خلاف.